اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حياكم الله وأسعد الله أوقاتكم بكل خير حبيباتي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نقول لكم رمضان كريم ينعاد علينا وعليكم وعلى كامل الأمة الإسلامية بالصحة والهنا إن شاء الله. إن شاء الله ربي يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال يا ربي. كما راكم تشوفوا، أول حاجة هنايا اليوم الخامس من شهر الفضيل، حبيت نشارك معاكم واش درت في هذاك النهار. الحاجة الاولى كما راكم تشوفوا درت شوربة فريك. هنا شوربة فريك كنت درتها معاكم يعني في القناة، حطيتها وصفه من قبل، معليش نزيد نعاودها مع خياتي، كاينين بزاف متتبعات جدد، نقول لهم مرحبا بكم في العائلة تاعنا. وبلا ما ننساو نقدموا تحية كبيرة للمتتبعات الوفيات للقناة ام جنان. كما راكم تشوفوا خياتي، دائما يعني انا شوربة فريك، الوصفة هذه تاع ماما، ربي يطول في عمرها ويحفظها ويعطيها الصحة ان شاء الله وطولة العمر. دير هكا يعني كل حاجة بارد في بارد، ومن بعد تخليها تتقلى على نار قليله، صدقوني تجي بنتها بناية البنات. هنا واش درت؟ درت حميصه، هنا درت الزيت، درت مراسم تاع المارس تاع الدجاج، ودرت شوية اللحم معاها ماشي بزاف، درت الملح، درت التوابل، راس الحانوت، سكنجبير، فلفل كحل، عكري حار وحلو، هذا ما كان، وقرفه عود ما درتش بزاف، ندير غير شوية. انا الزروديه نحط كيما راكم تشوفوا، يعني ما نديرش خضرة واحدة اخرى، كاين اللي يدير القرعة، يدير البطاطا، انا من داك البطاطا نديرها، من داك ما نديرهاش. ندير هنيك هذوك الحشيش شوربة ولا القزبر، نقطع، ما نديرش الورق، ندير غير هذوك les tiges اللي من تحت، نقطعهم مليح ونحطهم. طوماطيش تاع الحب، طوماطيش تاع الحب ما كانش عندي ما درت، ديروا طوماطيش تاع البايط من غير ونص، ومن بعد نروح نحطهم فوق النار، نقص على النار، نديرها نار قليله ونخليهم يتقلاو مليح حتى داك الدجاج يبدا يدخل له طياب. من جهة خلاف درت هنا طاجين زيتون ب les champignons كما راكم تشوفوا. شوفوا البنات، درت morceau تاع الدجاج، درت البصل، الثوم، درت سكنجبير، كما نعرفوا الدجاج يحب الثوم والسكنجبير. هنا درتو كما قلت لكم ب les champignons، هذا النوع هذا بزاف هايل يا البنات. تانيك درت الزيت، الملح، درت تانيك قرفه عود، درت حاجة قليله ماشي بزاف، اللي عندها الرند تزيد الرند، انا ما كانش عندي هنا الرند. زدت هنا تانيك راس الحانوت مرقه بيضاء، وزدت كركم، راح يعطيكم لون الشباب للمرقه تاعكم، surtout تكونوا دايرين مرقه بيضاء ديروا الكركم راح يعطيكم لون شباب. كما قلت لكم هنا دائما نحط كل حاجة بارد في بارد، ومن بعد نقص للنار نديرها تتقلى على خاطرها. ومن جهة خلاف درت الزيتون، غليت الزيتون باش نحيلو هذيك الملوحيه والمروريه. كاين تانيك طريقه واحدة اخرى اللي ما يحبش يغليه باش يحافظ على اللون تاعو، يقدر يديرو في الفارينه وبعد يشلو مليح، يعني كل واحد كيفاش يدير طريقه تاعو تاع الزيتون، كيفاش ينحيلو هذيك الملوحيه والمروريه. هذه هي البنات كما راكم تشوفوا، بلا ما نساو تانيك هذيك الرشه تاع الفلفل الكحل. ومن بعد قلت لكم تحطوا كل حاجة للنار تتقلع في خاطرها. لازم الماكلة تاعكم باش تجيكم بنينه البنات، نقولها ونعاودها، خاصة البنات الصغارات اللي راهم يتعلموا في الطياب، باش تجيك الماكلة تاعك متجمره وتجيك كما نقولوا واقفة على ليدام تاعها، لازم تعطيها الوقت في التقليه، ومن بعد تيك مرقي بالماء السخون. هنا كان هذا عندي هذا الشامبينيون هذا تاع هذاك اللي يجي في les boîtes، شللتهم مليح ومن بعد تيك رميته هو هذاك الزيتون، درتهم مع بعضهم. هنا les champignons كاين كل واحد كيفاش يديرو، كان يقليه وحده في شوية زبدة من بعد يرموه في الزيتون. انا هذه هي الطريقة تاعي، نديرو بهذه الطريقة، صدقوني غير تجي بنتو بنه. وهذا النوع تاع ال champignons normalement ولا نسيت la marque، واحدة اخرى انا نوريها لكم، جا بزاف بنين بهاي الطريقة. ونخلوه يتقلى على نار قليله حتى داك الدجاج يدخل طياب، شامبيني هذاك تانيك يعني يدخل طياب، ومن بعد نمرق بالماء. هنايا من جهة خلاف كنت مرقت الشوربة فريك بالماء السخون بطبيعة الحال، ومن بعد نعاود نرجع نمرق الطاجين زيتون تاعي. هنا البنات يعني ما يسحقش الماء بزاف، ديروا حوالي زوج كيسان ماء، دائما نقول لكم بالماء السخون باش الماكلة تاعكم تجيكم بنينه. هنا كما راكم تشوفوا، ومن بعد نغطي عليها ونخليها طيب. من جهة خلاف كنت جبت la pâte feuilletée، خليتها décongelée باش ندير بها المملحات، خطراش كنت كل يوم واش ندير، خطره درت mini pizza، خطره بوراك. كيما هذه الخطرة درت les manchots، درتهم بهذيك la pâte feuilletée اللي كنت déjà حضرتها معكم، درتها لكم قبل في الفيديو. صدقوني من اروع ما يكون. ان شاء الله برك تجربوها وتعطوني رايكم. اللي jamais دارت la pâte feuilletée نقولها ديريها وعينيك مغمضين على ضمانتي. هنا كنت وجدت هكا يعني هذا الفرماج، وكان تانيك ال thon. وهنا la farce البنات اليكم الاختيار، ماشي شرط ديروا فرماج، تحبوا ديروا poulet haché، viande hachée، ديروا thon وحده، ديروا مع الفرماج، يعني الداخل الحشو هذاك يكون اختياري. كما نعرفوا لازم les manchots يجوا بالفرماج، ولكن يعني la farce تلعبي بها كما تحبي. هنا درت هذاك الفرماج، درت شوية كما راكم تشوفوا، غير شوية شوية viande hachée، ومن بعد نبدا نلوي بالطريقة هذه، ندير ال tour الاولاني، ومن بعد تيك واش راح نجيبو الماء. هنا ما نستعملوش بياض البيض البنات، نستعملوا الماء خير. علاش؟ باش العجينة تاعنا تتورق، يعني كي نديروا البياض البيض يحبط على الاطراف وما يخليش العجينة تاعكم تتورق. ديروا الماء يا البنات غير هكا، غير بصبعكم هكا ولا pinceau، ولا ديروا هكا شوية ماء، ومن بعد تيك قطعي. صدقوني غير جاو من اروع ما يكون، جاو بزاف خفاف مقرمشين، ما عندي ما نحكي لكم. ان شاء الله تجربوهم وانتم راح تحكموا يعني على الوصفة. دائما نقول لكم اذا كنتوا اول مرة تدخلوا القناة نقول لكم مرحبا بكم في العائلة تاعنا. صراحة البنات ولا يعني كنت مترددة ما بين نحط وما نحطش الفيديو، ولكن قررت نحطه خاطرش كاينين متابعات وفيات دائما يسقسوا عليا، يشجعوني، وفي نفس الوقت ولا غير كي نشوف هكا يعني ما كاش تفاعل في القناة نفشل. وانا ما نكذبش عليكم مانيش دايرتها زعما باش كما نقولوا نحي بها على خاطري، نتفكر بلي يجي نهار وين تقعد كما نقولوا souvenir لبنتي لولادي، اسمها هذه الحاجة هذه شغل نخليها بزاف. اما يعني بالنسبة يعني باش نقول لكم قناتي مفعله، مازال ما تفعلتش، مازال ما حققتش كامل الشروط، ولكن نحب نحط فيها les vidéos، نحب حاجة كيما هذه. خلينا نقول لكم بلي انا نحب الطياب، ونقول ولما لا، يعني حاجة اللي نعرفها ماذا بيا نشارك بها، نشاركها يعني مع خياتي اللي راهم يتعلموا. كاينين بزاف صغارات يشوفوا القناة تاعي، كاينين كبارات، نقول لهم ربي يعطيكم ما تمناو. يعني نفرح كي نتلاقى هكا بكاش وحده وتقول يعني شفت الوصفة الفلانية وجربتها وعجبتني، ولا غير نفرح بزاف. شوفوا هنا بعد ما كملت كامل، درت لهم هذاك الفرماج وال thon، جبت هنا نص حبه صفار يا البنات ودرت عليها الخل، ومن بعد نجوز عليهم كامل هكذا من الفوق. والسر تاع la pâte feuilletée باش يعني تجيكم مورقه مليح، لازم ال four يكون سخون شاعل. كي تكوني ناوية باش ديري مملحات بال pâte feuilletée لازم تشعلي ال four تاعك سخون على اقصى درجه، ومن بعد تيك ديريها من تحت تشوفيها تورقت وطلعت مليح باش تشعلي عليها للفوق. كاينين بزاف تقول لك تورقت لي وطلعت وحمارت، وما داك كي نفتحها لداخل نلقاها معجنه. نقول لك كي تشوفيها تلقاها تحسي بلي راهي معجنه، عاودي طفي على الفوقاني وخلي التحتاني يمشي وخليها طيب مليح. صدقوني جو من اروع ما يكون. شهيت خياتي في الجنة، شهيتكم ان شاء الله في الصحة. يعني هذه هي les manchots تاعنا. شوفوا كملت كامل، جوزت عليهم بالبيض، يعني مليح في الشهر الفاضل، يعني ما نديروش غير البوراك، نوعو، خاصة كي يكونوا معنا. انا كي يكونوا يصوم معايا وليدي صهيب دائما نقولها لكم، نحب ندير له بخاطرو، يعني الحاجة اللي يكون متشهيها نديرها. وكما نعرفوا دراري صغار كامل يعني يحبوا هادو المملحات، البيتزا، les manchots، هادو العفايس كامل محبوبين، ماشي غير الصغار، ما حنا لينا الكبار. شوفوا طاجين الزيتون تاعي بعد ما طاب تجمر، يعني جا ما شاء الله. كي كان قريب يعني الوقت نحيت هذاك ال morceau تاع الدجاج حمرته. وهنا دوك تشوفوا الطاولة، يعني صورتها لكم بالزربيه كما راكم تشوفوا. هذه هي الشوربة، هذه هي الطاولة تاعنا. ان شاء الله تنال اعجابكم، ونقول لكم نتوما تاني صحة فطوركم وصحة سحوركم اذا كنتوا تشوفوني في الليل. هذه تشكشوكه كانت تاع البارح، عاودت سخنتها حطيتها. وهذه هي الشريبه تاعنا، شوفوا كيف جات الله الله. وهنا كنا رايحين للجامع نصلوا في التراويح، نقول ربي يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الاعلام. وفي النهاية نقول لكم مع السلامة، تهلاو لي في رواحتكم، الى فيديو جديد ان شاء الله.